تربية الأبناء والإنصات لهم. من المهم أن تزرع الثقة بالنفس لدى الطفل منذ بداية تربيته، فيجب منحه بعض السلطة والحرية في الاختيار في أموره الخاصة دون محاولة إجباره على أي خيار، فسيقلل ذلك من عصيانه وغضبه. فعلى سبيل المثال يمكن استشارته بالطعام الذي يود تناوله، أو سؤاله عن القصة التي يفضل سماعها قبل النوم، وما إلى ذلك من الأمور البسيطة التي تمنحه فرصة لاتخاذ القرار. والآن دعونا نجب عن هذا التساؤل: كيف تعامل سيدنا يعقوب مع يوسف عليه السلام؟ إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا إن الشيطان للإنسان عدو مبين. أنصت يعقوب وتدبر وحاور يوسف عليهما السلام واستفسر: وكيف رأيتهم؟ قال: رأيتهم لي ساجدين. ثم بدأ يعقوب الأب بتوعية ابنه ويحذره وينصحه بكيد إخوته إذا قص رؤياه عليهم، فإن التربية الناجحة والفعالة تحتاج للإنصات، فهو المفتاح بين الأبناء والآباء، وفيه تجاوز الصعوبات والحالات المتوترة بينهم، وتعني اهتمام إيجابي بالرسائل غير اللفظية من لغة الجسد، ملامح الوجه ونبرات الصوت. ولا ننسى أيضا أن الحوار شيء مهم وضروري بين الآباء والأبناء، فهو وسيلة تساعد على دعم شخصية الأبناء وتحقيق التعاون والألفة، ويعمل على مساعدة الوالدين في التعرف على مشكلات أبنائهم وتوجيههم وتشجيعهم على أن يستشيروا آباءهم في أي أمر مهما كان صعبا أو مخجلا. وقد ضرب لنا الرسول صلى الله عليه وسلم مثالا في الحوار عندما أتى إليه مراهق يستأذنه في الزنا، وقد كان أحب شيء إلى قلبه، وخرج من عند رسول الله والزنا أبغض الأشياء إلى قلبه، دون أن يؤنبه الرسول صلى الله عليه وسلم أو يزجره. عادة ما يكتسب الأطفال سلوكهم وأخلاقهم من ذويهم أو من تعاملهم مع الكبار بشكل عام، فعند التعامل مع الأطفال يجب الانتباه لأن يكون الشخص نموذجا للأخلاق والسلوكات السليمة أمامهم. فمثلا يجب التزام الصدق والاهتمام بإدارة الغضب أمامهم، وبذلك يكتسب الأشخاص احترام الأطفال ويزرعون فيهم الأخلاق والخصال الحميدة. تكليف: كيف نربي أبناءنا على الإنصات وتقوية الحوار الفعال؟ بداية، ضع 5 دقائق مهما كنت مشغولا أيها المربي، وخصصها لابنك يوميا، تحاول فهم حاجاته ورغباته، وتمهد قلب الابن للإنصات الفعال، وتنمي الحوافز الإيجابية، وتغرس لديه الدوافع التي تزود سلوك الإنسان بالعمل الصالح. وأيضا عندما تتحدث إليهم أبعد جميع الأجهزة الإلكترونية عنك لكي تعطيه الاهتمام المطلوب المناسب والضروري للحوار الفعال. احذر ثم احذر مقاطعته أو السخرية منه، هذا يقلل